على فكره يا صوفي، انا مش عايزه شاي ولا بتاع، انا بس كنت عايزاكي في كلمتين على جنب. لسه يا صوفي الميه ما غليتش كده، الشاي مش هيخرط. هو ده الفرق ما بينك وما بين امجد. امجد اخويا وانا عارفاه، هو بس بيحب يستنى على الحاجه شويه لحد ما تستوي على نار هاديه. انما انتي ايه، برفعها وهي بارده مش كده؟ معذوره، مفيش حد بيتغير علشان خاطر حد، بس زي ما هو بيحاول يفهمك حاولي انت كمان تفهميه، على الاقل عشان تتقابلوا في النص. وتفتكري هو عاوز؟ ما كانش جه النهارده ولا ايه؟ هو انت عندك كام سنه؟